أهلا وسهلا بالجميع، نتمنى الكل يكون بخير وعلى خير وصحة جيدة إن شاء الله. كيف واضح في الصورة اليوم غنشارك معكم الوصفة أو طريقتي كيفاش كنصوب الصوص أو الكولي ديال الفريز أو الفراولة. ممكن تستعملي أي فاكهة. هنا غادي نحتاج 250 غرام ديال الفريز أو الفراولة، يعني مجمد أو طازة بجوجهم كيفيو بالغرض. غادي نضيف واحد 3 معالق ديال السكر ابيض الحبيبات، ممكن اقل او اكثر على حسب الذوق، وجوج معالق كبار ديال الحامض اللي كيحافظوا على اللون ديالو باش يجينا داك اللون ديالو اللي لون زوين كيشهي. وغادي نحط يعني على نار متوسطه، ماشي عاليه وماشي خفيفه، يعني ماشي نازله اولا خفيفه هي هذيك. ومن بعد ملي كيبقى يدير هاد الرغوه البيضاء كنحاولوا نتخلصوا منها باش يجي الكولي ديالي الشكل ديالو الطعم ديالو زوين، وهذه هي لا تكستور ديالو. فانا غادي نصفيه في مصفات العين، يعني العيون ديالها رقيقه، ممكن بالميكسور او البلاندر لان انا عندي كميه قليله. فغادي نصفيها غير بالصفايه ونستخلص منها على قدر الامكان الكولي ديالي او الصوص ديالي، وغنحتفظ به كيف يعني كنستعملوه او متعدد الاستعمالات. كيف قلت ممكن تستعملي فاكهه ثانيه الا بغيتيها. انا كيصلح انني نزين به، نصوب لي فيغين او الكويسات الحلا، ممكن في لي طارت، يعني استعمالات كثيره ان شاء الله نتقاسم معكم. وغنتقاسم معكم ان كيك غنستعمل فيه صوص ديال الفراوله. ونتمنى ان الفيديو يكون راقكم عجبكم. على بال ما نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، في امان الله.